ديالي. غادي دايرة فيديو ديال اليوم، غندير فتت شطبه. مابقاش عندي العطريه بزاف، هذه عطريه مخلطه غنخويها بحال هكا، لكن غندير السكنجبير نيري كندير عرام، ملحة. المهم غندير العطريه كلها وانا غنكمل نعدها لكم. واحد الحلبة دغيا عطات. صافي انا رديت التقله. دابا درت الحلبة مطحونه، درت مساخن، سكينجبير، البزار، تحميره، خرقوم، عرق، كلشي. صافي رديت التقله. دابا انا غادي ندير سميتو العدس، ها هو وهنا معاكم. يلا واخا ما تقولش. صافي انا رميت هاد العدس، ها هو، هانت رميت العدس ها هو. صافي فتت الشطبه غنديرها غير بالكسكسه باش دغيا تخرج ليا مع عيانه شوية، باش نمشي نتخشى في الفراش ونحط حط بيسي ولا ناكل معكم القصريه. صافي نحط في القصريه ناكل هذه باش نتكل نعس ان شاء الله. صافي غادي نفورها دابا. تعجبني العجينة ديالها تبقى غليظة، كنخاف نطركم. تلصق علينا في المصران. ها؟ خافي تلصق علينا في المصران. لا لا بالعكس، حيت الدقيق ديال الدار ما يلصقش لكم في المصران، حيت يبقى خضر ويضر باباكم في الكرش. يدير لكم سريسره. ويلي السريره. صافي دابا داك الروال اللي درت ها هو طاب. دابا غنرمي هاد العجينة اللي مصوبه. بسم الله. نرمي ونحرك عاد شوية بشوية باش ما يتعجنش داكشي. ومن بعد صافي تخليه يطيب. خليها طيب ورمي الخبز. هذا. ورمي الخبز ها هو يوجد. غنمشي نحط لكم مطحن جروي ان شاء الله باذن الله. صافي دابا هي طابت. غندير فيها نص سيتون حليب. شوف كيفاش بركت هادشي. ندير فيها نص سيتون حليب، واللي بغات اكثر يدير، اللي ما بغاش يدير ما يديروش على حسب. المهم كيعجبني ندير فيها نص الحليب كتجي زوينة. صافي كنحط في القصريه دغيا غيبرد. بسم الله. كنحط فتت شطبه كيعجبني نديرها في القصريه. القصريه واخا كبيرة غنحط فيها، لان القصريه الاخرى كنت كنقلب عليها هاد فاطمة اختي. كوكوطات ما كنتهلاش فيهم مساكن، كنهرس لهم اليدين ديالي. مزاكل. صافي هي بردت مزيان. نحط لك هنا زيد. صافي شوية. علاش شوية؟ هادشي اللي كدير صافي. صافي دابا ها هي بتتشط وجدتها، غنمشيو نديوها ليا ونتفرعوا بها. يلا بسلام عليكم، نتمنى يعجبكم هاد الفيديو وجربتوه. باي باي.